على خير. سلامة، طريق سلامة ان شاء الله، تلعب خير وتجيب خير ان شاء الله. الله. يا ربي يا ربي. فاهم نسيت. المهم تلاقوا بخير. لا 400. شحال هذه؟ شنو 400 مكبر؟ 40000 هذه 40000. صاحبي. واش بيك عطاك 400000؟ هكذاك انا ما نروحش. I ain't got no money, I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna, I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. You might knock me down, you might knock me down, but I will get back up again. You can call it how you wanna, I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. This time I ain't gonna run, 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 not this time. Not this time. Not this time. Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna. I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. You might knock me down, you might knock me down, but I will get back up again. You can call it how you wanna. I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. عايش غاية. شريتي تلفزيون طايح شغل في الدار. سمح لنا ديرازمو خو، سمح لنا هذاك شغلك في اوتيل 5 étoiles وليك نكلولي لك ندولي لك l'auberge dortoir. Not this time. Not this time. Not this time. صباح الخير عليكم. بالك شكون بيت معايا، بيت برد معايا في sacoche هكذا وتحضرني. بيت انا وياه هكذا. شريك تقبنا البرد يا ابو. وانا ما تقبنيش البرد parce que مداري، انا مداري بالبرد شريكي، انا غير مداري بالبرد انا normal. خونا يضحك، ايه باردة بلادكم صاحبي، باردة باردة بلادكم. الله يبارك. انا مداري هو اللي يشكي ماشي انا. Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna. I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. You might knock me down, you might knock me down, but I will get back up again. You can call it how you wanna. I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. This time, this time, this time, this time I ain't gonna run, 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 run. Not this time. Bon حبسونا هنايا. ربي حيت. Bon نحبسو هنا باش نطيبو وناكلو وكذا من هيك و voilà. هذه هي راه في ارض قاحله طريق بوسمغول، هذه بوسمغول الشلاله ولا البيض ولا تبع toujours الولاية تاع البيض. وخالنا منا راه يتكسل لا سيدي، والاخر راقد direct خلاص رقد عيا. لازم واحد يساميك في الليل، يساميك البرد، وفي الصوم في النهار يساميك التعب، toujours واحد لاصق toujours فيك. واحد لاصق فيك، الله العظيم. المهم ايوا. واش نطيبوا؟ الكبده اسكالوب ولا؟ كبده سكالوب، كبده سكالوب هذه تشكشوك. تعرفش تكذب ولا تعرفش تعرفش تكذب؟ تكذب أنا. شكون الحرة فيكم طيب لنا الغداء؟ شكون الحره؟ ديروا لنا شوية كبده وشوية سكالوب، ما تكثروش، مرقاز ما ديروش، خلوه بعد في الطريق. كبده هذيك شنو قبيلة ولا؟ خضرة هذيك الطويلة هذيك. كبده هذيك. كبده تاع الحنوش، تاع الحنوش. المهم حنا نروحوا نطيبوا على روحتينا. واش نطيبوا؟ كبده. واش في الكبده يا ولدي؟ جماعة تلقاو عندي الصح انايا، قسما بالله غير كاين جريوات ثوم. والله غير راني ناكلو في الثوم والله. بيض. راه عندنا، اقسم بالله غير عندنا البيض. هذا شوي، هذا شوي سقسي، نقول له واش راك تاكل؟ يقول لي بيض. انا بيض. بيض. أنا بالضرب. انا بالبيض. اسمع، كيما الساسي، البيض والتكتوكه، انا عايش بالبيض والتكتوكه، هذه هي. البيض. طماطم. هذه الكبده اللي كنا نحكوا عليها قبل، ها صح مازالت مش طايبه مليح مليح هذيك. كي تولي كبده هي. من 6 تاع العشية ان شاء الله تولي كبده، راه كبيده درك. ان شاء الله يا رب. سكالوب. سكالوب. هذا ما تلقاش سكالوب، هذا يتباع معرفة برك. ولا القلب، القلب ورا القلب. ها هو. انا عجبتني. Beats on the track. هذه الطبخة على بالك اللي معظم نساء الجزائر ما تعرفهاش. هنا على قناة، شو قناة؟ كانت كومبي كار. جولة في الجزائر، هاك معايا هذه. لا ماشي في الجزائر، جولة في افريقيا. بزاف في الجزائر، بعد طيبوا لهم حوايج اخرى. صح. هذه سيدتي خلي هكذا خلي البيض يطيب مفور برك سيدتي، وماذا بيك تكثري الملح بزاف، واحد ما ياكل معاك. باه تاكلي وحدك سيدتي. انا عرفت غدا وتغدى، ماشي نتغدى ولا نتغدى. البربيره هذه شكون يطيبها؟ Beats on the track.